السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية وملاح. انا ça va الحمد لله. بعيدا عن الروتينات جبت لكم خرجه في الواعر. غادي الحاجة الاولى campit في البحر يومين. غادي نوري لكم شديت معايا هكا باش تدو une idée اللي يبغوا يكروا في البحر. شوفوا درت سربيته للوجه، حاجة الاولى parce que تحقوها بزاف، تبغوا تغسلوا وجهكم وكاع لابد تدو شورت للراجلي. تاني لا عندكم الاولاد تاني دولهم ملابس السباحة. السرابيت على حسابي انا وراجلي، هادو السرابيت تاع البحر، هادو تاني مشتريات الجديدة مخلطين، كاين اللي راهم عندي وكاين اللي شريتهم من نهار التالي. قلت لكم بلي غادي كي نشري نشارك معاكم. هذه سربيته بزاف عجبتني، طاش دورت عليها، بغيتها هكا في ال rose ال mauve، حاجة هكا تاع شيرات وكاع. شريتها 60,000، لقيتها كيما نقولوا بهذا ال prix بالبسيف، parce que راهم شوية راهم طالعين من 70,000 وطلع. نتوما دوروا غاية حوسوا مليح. ديت تاني هاد ال chapeau وال sac، غادي تحقوهم بالبزاف parce que غادي تكون شميسه وكاع و en même temps حاجة présentable. دوك من بعد نقول لكم هاد ال sac فاش غادي تحقوه. ديت تاني زوج دراوات لبنتي كانوا عندي ما رسلتهم لهاش، ديتهم معايا. هذا هو المايو، غادي نحط لكم تصويرته. جاي تريكو طوير مع cycliste، بزاف شباب كان tendance العام اللي فات. شريت تاني claquettes. Bon ال maillot tricot 120 120,000، وال cycliste 60,000، كيما هاد ال claquettes 50,000. ديت تاني البرا والخيط، on sait jamais هكا حاجة تتقطع ولا نبغي نخيطها. ديت تاني الاستيك، gel nettoyant وكاع مقشر، mais ما خدمتش بيهم بزاف parce que خاطش وليت كما نهو نطلع نعاود نغسل شعري بالشامبو وكاع تما ما مسحقيتهمش. وليت نخدم بالصابون. تاني ديت بريكه بالك نتحقها ولا surtout كي تكونوا تكومبو هكا الفوني باش تشعلوه دو معاكم. Shampoing après shampoing. تاني ديت هذيك الحكاكه تاع الرجلين، ما خدمتش كاع بها. ما des fois على بالكم تدو صوالح معاكم ما تكونوش كاع لاهين لو. هذه la trousse باش نلم فيها كاع هذوك ال produits كيما المشطه وكاع. وديت هاد الساكه جاتني pratique خير من الفاليزه اللي نقعد نجر فيها، هذه نرفدها و ça y est. وكيما راكم تشوفوا هاد الساكه مع الشابو هذوك يهودوا البحر، تاني تبغوا ترفدوهم في يديكم. ديت هادو ما تنساوهمش، الغلافه تاع مخايط ديت زوج، وديت drap وتاني couvre-matelas. غادي تلقاو تما ال matelas وكاع ماذا بيكم تكوفروهم هكا كي تدي صوالحك خير وخير. و déodorant ديت صحة مشطة ومراية، وتاني la robe باش نخرج بها en cas نبغو نتعشو برا ولا نلبسها مع هذاك فولاغ. بغيت نديره كيما ال turban هذاك اللفة هذيك تاع التركية. الا كنتي متحجبه وكاع دي la robe هكا طويلة تاع حجاب، هادي en cas تبغوا تخرجوا ولا كي تبغي تهودي البحر تكوني لابسه مايو لبسي هذيك la robe ومن بعد قلعيه. وديت la robe هذيك تاع الدار خفيفة، ما كثرتش الصوالح. ce qui fait انا ديت الصوالح، la robe تاع الدار، la robe تاع خرجه و maillot c'est tout. هذه انا قعدت ليلتين غير باش تعرفوا هكا تدو معاكم وكاع. تاني ديت معايا الماعين، من بعد نقول لكم كيف حتى صرات. تاني ديت الماكلة، ديت حاجة خفيفة هي ال thon وال fromage والكاشير. وماما كانت دايرة parce que هي راحت ب l'auto تاعها وانا كريت clan. ce qui fait ديت البطاطا، البصل، الطوماطيس، الفلفله كانت مطيبتها، وهذوك الصوالح النواشف البيض وال thon وال fromage. هذه هي تم الماكلة حاجة خفيفة هذا مكان. وتاني درت لكم اللي بغات تهود غير على نهار، تهود مع الصباح ولا تطلع عشية تدي هذا ال sac تاع البحر مع شابو تاعه ولا كاسكيطه ولا اي sac يرفد لها صوالح. تدي معاها la robe الا كانت متحجبه تلبس تاع الحجاب، تدي معاها مراية، هذه فونيس تاع الشمس. وتاني déodorant والبرا وخيط. on sait jamais هادو ديرهم في هذاك ال sac. ال maillot و claquettes تاني ينديرو هنايا في هذا ال sac تاعك اللي ترفديه، وتاني ارفدي معاك سربيته ونواضر. هذا الكريم هذا فينيس تاني شريته جديد، SPF تاعه 60 اقصى حماية. هذه حاجة مليحة surtout les peaux تاعهم sensibles. وهنايا وصلنا للدار اللي كنا كارينها. bon قالك الدخلة مع 12 والخروج مع 10. انا رسلت دارنا هما الاولى راحوا دخلوا هكا جوايع 11:30 وكاع. انا حتى كملت الخدمة تاع العشية، قارعت راجلي تاني وكلون وهودنا. شروط الكراء دوك نوريكم. 5 اشخاص كبار، طفلين صغار، الا زدتو واحد تزيدو تخلصوا 50,000. مدة الكراء كما قلت لكم شعال تدخلوا وتخرجوا، 10 maximum 11 تكونوا برا. قالك ما يليقش توسخ، ما يليق تنقي من موراك، حاشاكم la poubelle ديوها في بلاصتها، تقيسوها من موراكم. تاني للماعين قالك ما كانش، وهذه اساسية parce que حنا انا كي شفتها وكاع ما سقسيتهاش على الماعين. ce qui fait توصلوا دارنا مع 11:30 ودخلوا عيطوا لي قالوا لي جيبي معاك الماعين ما كانش. ce qui fait ديت معايا طباسه ومقالي وهادو الصوالح. نتوما من الاولى سقسوا. نوريكم à peu près. هذه F2 فيها chambre à coucher راكم تشوف فيها، وفيها صاله كبيرة الله يبارك، وحداها كوزينه وتاني douche و toilette. هذه هي F2. وصراحة شوية جبدات على بحر، ماشي بعيدة بزاف، mais فيها داك الدرج وفيها شوية يعيو. راكم تشوفوا. شو قلت لكم تاني كيما الاغطيه وكاع قال لك ما كانش معي، ما كانش. انتي زدي ال maximum 10 الخروج، الدخول ضروري مع 12. انا ما عطيتهاش عربون وهي اللي قد مدوا العربون. كي سقسيت شيرات فيسبوك قالوا لي لا حاولي تهضري معاه وكاع باش ما تمديش عربون، خافوا زعما الا يطردقوني في الدراهم وكاع. بالنسبة لليلة هنايا ماما جابت اللحم معاها، راهي تقطع فيه قلاته وداتها في les boîtes. حنايا البحر ما نجموش نعومو في النهار، يليق في الليل. ce qui fait عليها ديسيدينا باش نكرو كاع باش نعومو غير في الليل. هنا راهي مع الحشيه مع 6، ce qui fait الشمس شوية غربت شوية، ماهيش قاويه، مش كيما 12 الوحدة. هذا الشاطئ يقولها شاطئ صنوبر. bon غادي نقول لكم هادي تهودو كاين جهتين، كاين جهة على يدك اليمنى وعلى يدك اليسرى. حنا رحنا direct على يدينا اليمنى، فيه الروشيات، فيه حجوري صغار، شوية ضرنا parce que غادي غير تدخلوا شوية رملة، غادي يلاقوكم الروشيات. كيما انايا نضربت شوية في كراعي خويا تاني. قبل ما تكروا طابله سقسوا هادو، هكا تقعدوا تمشوا من الحاشية للحاشيه، سقسوا هادو اللي يخرجوا من البحر وكاع، قال يا بحر شباب فيه الرملة ما فيش روشيات، الا قالوا لكم تما سطالو وكروا بلاصتكم. حنا كنا ça y est déjà كرينا طابله وكاع، ما كاش يليق نوضوا ونعاودوا نروحوا بلاصة واحدة اخرى، تما صبرنا. mais الغدوه من داك بدلنا. هنا العشاء الفريت كتقاليته مع اللحم اللي وريته لكم، الخبز كانوا دايين معاهم، الفرماج، ايوا دينا تاني هذاك الطون الفرماج اللي ما شبعش يزيد. هذا نهار الثاني هودنا مع الصباح مع 8:30، بصح كان خاوي يا ربي، غير شوية عائلات عندنا ما كان اللي يبغي يعوم مع الصباح، sinon مع العشية. قلت لكم الدخول تاع الليل على 12 يبلع الباب، انتي تحلي على روحك بالمفتاح. والصراحة احنا ولينا ندخلو هكا 12 ندخلو، ما وليناش نسهروا في الليل. شوفي كي تكوني كاريه وكاع ما كاين اللي يسهر في البحر، كاين اللي لا ما يسهرش، parce que tellement غادي يشبعها، يولي بكر الله، يعاود يولي يروح مع العشية، يعاود ثاني يروح مع الليل، ما يسحقش يسهر. وكاين اللي يسهروا تما وفي النهار كاع يصبحوا راقدين. احنا كنا دايرين حسابنا بلي صباح نبكروا، ce qui fait طلعنا مع 12 باش نرقدوا. رحنا انا ودارنا وتاني مع راجلي راح معنا. راكم تشوفوا هنا بلي جبدات فيها الدرج، وتاني فيه جبدات شوية تتمشوا après الدروج تاع البحر. راكم تشوفوا كي راهم العائلات منفصلين parce que راه خاوي، وشوفوا البحر تاني راه خاوي. وتاني نصيحة، كي تلقاو البحر جهة عامرة وجهه خاوية، كي شغل حنا كي شفنا جهة خاوية قلنا هنايا مليحة نقعدوا، هي لا هذاك معمر روشيات، الناس راهم عارفين على ما مشي يعوموا فيه. هنا هادي تخيلنا طابله واحدة اخرى، وشوفوا قلنا 70 في الطابله، البلاصة بلا طابله بلا والو، كل واحد ويبيع لك يكري لك الكراسة وكاع كما يبغي. هنا رحنا مع دارنا مع الصباح، عاونا رحنا مع الحشيه، هودنا معنا صوالحنا. bon في العشاء تعشينا برا، اللي قد تخالفوا خاطر تفطروا برا ولا تعشوا برا، خاطر في الدار، خاطر تقلوا، هي تدو مستلزمات تاني باش تعاونوا رواحكم. وهنايا قعدت غير انا وراجلي هنا مقابلين البحر في الليل، مقصرين، فوتنا هذيك يومين غاية كشغل قلعنا كاع هذاك التعب stress تاع الخدمة. ان شاء الله نكون فتكم، والى اللقاء.